واش عنده ماكله اليوم؟ واش عنده؟ واش عنده ماكله؟ زدنا نقولوا السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. كاين العدس، لوبيا، frites، omelette، شطيت حد اللحم، شطيت حد ال poulet épuré، épuré زيتون. ما فهمتش، مانيش تعاود لي. هذا مشكلش. قلنا كاين لوبيا، عدس، frites، omelette، شطيت حد اللحم، شطيت حد ال poulet épuré، épuré زيتون. جيب لي شطيطحة لحم وقرعة كازوز بيضة الله يعيشك. شطيت حد اللحم خلاصت. واش قعد لكم مالا؟ كانت غير اللوبيا، تاكل ولا ما تاكلش؟ ها صح، جيب لي plat تاع لوبيا. bon، طاس اللبن هذا وتشربوا obligé من عند la maison وتخلصوا. واه اسنا حط بسيط اللوبيا bien steakée، قرعة الليموناد، ازرب شويه.